السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الشباب والصبايا، لا تنسوا تحطوا لي like، اشتراك بالقناة. بدنا نلعب GTA 5. هلا حاخذكم جولة بالسيارة فرانكلين، غيرت النمرة متابعينا الكرام. نمشي. بسم الله الرحمن الرحيم. يلا واقف عند ال stop لأشوفكم كيف انه تلتزموا بالقانون متابعينا الكرام. هلا واقفين هلا على الإشارة الحمراء. بسم الله، أحاول هلا ألتزم بالقانون. بسم الله، هلا رح تصير مثل إشارة حمراء. لا لا مش حتصير. لك كيف نوقف هون على الإشارة الحمراء متابعينا الكرام، ما بنتخطى. هاي المحاولة إنه كيف نلعب بدون ما نتخطى الإشارة الحمراء. متابعينا الكرام، مباشرة عم نشوفكم اللعبة قد الساعة. ممكن أتحدث فيه مع أحد. ايه ايه لا تطرق، لا إله إلا الله، خلاني أتخطى الإشارة الحمراء. هلا متابعينا الكرام ححاول إنه ما أتخطى هون، إن شاء الله تكون هون الإشارة الحمراء. لا هون خضرا. هلا فينا نمشي. هاي امشي هيك نظام. هون فرض القانون باللعبة. هاي سيارة فرانكلين. فرانكلين بنحاول نجيب كلبه، ها حالفنا من هالميلة. هذا متابعينا الكرام، هذا البث المباشر من لعبة GTA 5 Grand Theft Auto 5. الله حيو أهل الرجال. يلا يلا قاهر الأعداء. هالمرة تخطينا الإشارة الحمراء، شايفين؟ هلا الحمد لله هون فرانكلين فينا ما يخالف. يا شباب أهم شي انتبهوا على الاتجاه اللي أنا ماشي فيه، ملكي مشيت غلط. يبي طرقنا حادث بالسيارة، تقول روتين يومي. معلم راح اطالعكم هلا على جسر سان فرانسيسكو. متابعينا راح نطالعكم على جسر سان فرانسيسكو. هونيك هو جسر سان فرانسيسكو. هاي مباشر ولاية كاليفورنيا عم ألعب فيها اللعبة، مش بأمريكا ولاية ماريلاند، أمريكا ولاية كاليفورنيا، كاليفورنيا لوس أنجلوس. هاي هلا بسان فرانسيسكو، أنا في سان دييغو. اسم المطار سان فرانسيسكو، اسمه بالحياة سان فرانسيسكو بس بالكذب اسمه سان دييغو. حاخدكم جولة هون. هلا طالعين احنا قرب الجسر متابعينا الكرام. مقارنة هلا يا كفوين يا أهل الأصل يا أهل المرتبة، عليكم أن تتبعوا قانون اللعبة متابعينا الكرام. هلا أنا قدام المطار، كن هلا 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 بحاول أتخطى. بسم الله بسم الله بسم الله ولا قوة إلا بالله. أنا قدام مطار سان دييغو، بيقولوا له بالإنجليزي مطار سان، بيقولوا له باللعبة مطار سان فييرو. ويمكن هي لوس سانتوس كانت هي لوس أنجلوس وليست لوس سانتوس، هي لوس أنجلوس. هنطلع هون على جسر سان فرانسيسكو طبيعي. فإذا متابعينا الكرام عم نحاول مش ما الطريق مضيع وهيك هيك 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 هي اللعبة. قدر المحاولة. عدوا شوي بلكي طلعنا عليه. الله أكبر الله أكبر. متابعينا الكرام، أنا أزعر اللعبة وهل لا أتخطى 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 أتخطى. يلا يبو كسرنا. حنلف هون متابعينا الكرام. معلوماتك غلط واتق الله حق تقاته. احنا مش نتمسخر. اوكي طلعنا على الجسر. هلا روقوا، لحمت السيارة يا بلا رحمة يا بلا ناس. يلا يلا يلا، هدي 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 هدي، حنطلع حنطلع من على الجسر. ها عم امشي انا على سكة القطار مثل المجنون، عم امشي باللعبة. السبب التدخل. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فجر أمرها إلى الله تعالى. متابعينا الكرام، فإذا نحن هلا بلعبة GTA 5. هلا نحن نطالعكم على الجسر وننهي الفيديو. أخذ هون نقدر نطلع على الجسر. عم بدي ادعس الشاحنات، رح اقطع الفيديو. إذا متابعينا الكرام، بدلنا السيارة على سيارة ميني كوبر البريطانية. هاي الميني كوبر متابعينا الكرام نمرتها ساندرياس. الله حيو يا أبطال، حقطع الفيديو. نحن هلأ طالعين على جسر سان فرانسيسكو. هلأ رح نقطع كل الجسر. يلا كلهم ماشيين نظامي إلا أنا، أنا ماشي بالسرعة. يلا يلا متابعينا الكرام، هلا رح أقطع الفيديو بس لأصل للجسر الثاني، أول جسر بسان فرانسيسكو كلها. نحن متابعينا الكرام صرنا عند جسر سان فرانسيسكو الدولي. متابعينا الكرام، هاي المباشر من جسر سان فرانسيسكو، حنمشيكم عليه ونقطع الفيديو انه سوف ننهي الفيديو الآن. بعد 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 انت وياه خرا. انا اسف متابعينا الكرام. هو هاي هي المباشر. نحن طلعنا هلا على جسر سان فرانسيسكو، سوف ننهي الفيديو الآن. فلا تنسوا تحطوا لنا like، share، و subscribe، comment، اشعارات. السلام عليكم.